السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو رقم 30 بارتي 30 من سلسلة شروحات المادة ديال لا بروبابيليتي الخاصة بالسيمستر 2. هذا الإيبيزود الأول اللي غنخدم فيه مجموعة من لي زيكزيرسيس. عندي شحال من إيبيزود ديال لي زيكزيرسيس بعد ما ساليت ليكسبليكاسيون ديال الكور، شرحت لكم جميع الحوايج اللي كاين في الكور. ان شاء الله دابا غنخدم معكم لي زيكزيرسيس، يعني لي زيكزيرسيس ممكن تلقاو في لي زيكزامان ان شاء الله. غنحاول نخدم معكم مجموعه من لي زيكزيرسيس. اليوم ان شاء الله اختاريت جوج ديال التمارين غنشرحهم لكم. هاد التمارين في الكالكيل ديال لا بروبابيليتي. نبداو بالاكزيرسيس نيميرو 1. اون لونس 2 دي ايكيليبري. حنا دول ديال لي دي ايكيليبري. Quelle est la probabilité pour que la somme des faces égale à 5 ou égale à 7 A 5 B 7. دونك حنا كنعرفوا بان نبداو بالاكزيرسيس رقم 1. اكزيرسيس 1. حنا كنعرفوا بان لو دي ايكيليبري كيكون فيه ارقام. لو دي كيكون فيه ارقام، تيكون فيه من 1 2 3 4 5 6. هادو هما يعني لي فاس فيهم ارقام. دونك شنو درنا حنا 2 دي، جوج ديال لي دي اللي حناهم اون لونس 2 دي، يعني راه الدي الاول ها هو دي واحد، وحتى الدي الثاني ها هو تا هو في نفس الارقام 1 2 3 4 5 6. دونك دابا نحسبوا الكاردينال دو اوميغا. شنو هما لي فالور بوسيبل، يعني كل واحد مضوبل، يعني كل رقم كيتضوبل. دونك شنو غندير؟ كاردينال اوميغا هو دابا ديال كل كاردينال ديال كل هادي هو 6. دونك غنديرو 6 مضروبه في 6، يعني 6 أس 2. دونك عطيني 36. دونك هذا هو الكاردينال دو اوميغا 36. دونك عندي 36 احتمال اللي كاين ممكن نلقى في هاد لي دو دي ملي كنلوحهم. الا حتى هاد لو دي دو فوا عندي 36 احتمال. يعني مثلا واحد يقدر يجي مع واحد، يقدر يجي مع جوج، يقدر يجي مع ثلاثة، يقدر يجي مع أربعة، مع خمسة، مع ستة. ها هما الستة الأولين. جوج يقدر يجي مع واحد، مع جوج، ها الستة الثانيين. دوك كنزيد، يعني كل واحد كل رقم عنده ستة ديال الاحتمالات. دابا هذا عنده ستة وهذا عنده ستة، يعني ستة في ستة هي 36. مفهوم؟ راه هذا باينة، راه من ديما درت لكم، يعني بعبارة أخرى هو أن ان كيساوي ستة. دونك كنديرو ان أو كاري، لأن عندي دوز اكسبيريونس. ان دو كاري يعني 36. دابا مفهومه. دابا نشوفوا قال لك شنو هو الاحتمال اننا نحصلوا على فهاد ملي كنلوحوا هاد الدو سميتو نحصلوا مثلا على جوج ديال النتائج اللي كيكون المجموع ديالهم كيساوي 5. دونك شوفوا الاحتمالات اللي كاينين. 5 حص 5 يعني نحصلوا على 1 و4، هذا كيعطيني 5. ها هو الاحتمال الاول. الاحتمال الثاني نحصلوا مثلا على 2 مع 3. ها 2 ها 1 مع 4، 2 مع 3. كاين احتمال اخر 3 مع 2، 3 مع 2. احتمال اخر 4 مع 1. دونك هادو هما الاحتمالات اللي كاينين. دونك يعني ان هاد ليفينمون شحال الكاردينال ديالو؟ الكاردينال ديالو عنده 4 لي كاسافي، 4 سميتو لي كافافورابل ولا بوسيبل 4. كاردينال دو نسمو حنا مثلا هاد ليفينمون ا، هاد ليفينمون ا. دونك كاردينال ا. دونك شنو هو لا بروبابيليتي ديال هاد ا؟ هو 4 على 36. دونك تعطيني 0.11. مفهومه؟ دابا نشوفوا بي نحصلوا على رقم كيساوي 7. دابا شنو هما الاحتمالات باش يكون عندي رقم كيساوي 7؟ ها هما عندنا جوج. المهم عندنا 1 2 3 4 5 و6. وعندنا سميتو الاحتمالات المجموعه الثانيه 2 3 4 5 6. دوك باش يكون عندي 7. اول حاجه نبدا بواحد. دونك 1 مع 6، ها هو الاحتمال الاول 1 و6. 1 و6. دونك بالنسبه لجوج، 2 و5، 2 و5 هي 7. بالنسبه لثلاثة، 3 و4. شوف دابا 4 تجي مع 3. نشوفوا دابا 4 تجي مع 3. نشوفوا دابا 5
5 تجي مع جوج. اي اونفان اخر احتمال هو 6 تجي مع واحد. دونك هادي شحال من احتمال كاين؟ 1 2 3 4 5 6 6 الاحتمالات، يعني ان الكاردينال ديال هاد بي كتساوي 6. دونك نجبدو البروبابيليتي دو بي هو 6 على 36، و 6 على 36 هي 1 على 6 ديريكتومون. دونك هذا هو الجواب ديال التمرين. نتمنى انكم استفدتم منه. نمشيو دابا للتمرين الثاني. التمرين الثاني ديال لا بروبابيليتي كونديسيونيل. التمرين الثاني ديال لا بروبابيليتي كونديسيونيل اكزرسيس 2. دونك حنا قال لك دون ان جروب دو اس 2، واحد الجروب ديال اكس 2، واحد الجروب عندنا فيه 60% ديال لي غارسون اي لو غاست دو في. دونك لي في مفهومه، كان 60% ديال لي غارسون راه لي في راه 40%. Lors d'un examen de la comptabilité, 50 des filles ont validé. Pour l'examen de la comptabilité, 50% des filles valident et 60% des garçons n'ont pas validé. Donc, on a dit l'arbre pendoré. L'arbre pendoré. Donc, maintenant, la population, la classe, garçon, fille. Un garçon qui met le 60%, c'est facile à 6. دونك لو في اوتوماتيكمون راه 0.4، لان كيما قلنا في واحد البرونش راه السوم ديال لي بروبابيليتي ديال البرونش راه كيساوي 1. 0.6 زائد 0.4 هي 1. دونك هنايا قال لك ان 40% ديال لي 60% ديال لي كارسون نون فاليدي، يعني نسمو ليفينيون في هو فاليدي و ليفينيون كومبليمونتير في بار هو نون فاليدي. دونك يعني ان 0.4 هما اللي فاليداو و 0.6 نون فاليدي، لان ديما لا السوم ديال لا برونش هو عطاونا هاد 0.6 نون فاليدي. Pour les filles, la même chose, validé et non validé. Les validés, قال لك 50%، يعني 0.5. اللي دونك اوتوماتيكمون لي نون فاليدي هو 0.5، يعني 50%. دونك مفهوم. السؤال الاول قال لك كي لا بروبابيليتي زيتيديون فاليدي، هذه لا بروبابيليتي توتال، يعني البروبابيليتي توتال ديال لي زيتيديون فاليدي. دونك بالنسبه لا بروبابيليتي توتال نحسبوا البروبابيليتي دو في. probabilité de V معروفة هي la probabilité ديال l'intersection ديال G مع V بالنسبة لي garçon، هذا زائد la probabilité ديال هذا مع هذا. المهم عفوا هذه راه V ماشي V بار، هذه راه V غلط، هذا مع هذا. دونك هذه شنو هي؟ هذه راه probabilité conditionnelle، les V ça sont G. Donc il y a la probabilité de V sachant G، يعني الناس اللي فاليديو هما غارسون هي 0.4 مضروبة في la probabilité de G. خدمت بالعلاقة ديال la probabilité conditionnelle، راه ديجا شرحتو لكم في الكور، ترجعوا للكور تشوفوا، زائد ديال لي في هي la probabilité conditionnelle، يعني probabilité ديال لي بيرسون فاليدي sachant qu'il est fait واللي هما 0.5 مضروبة في البروبابيليتي دو في. دونك غنجيو نعوضو، هادي هي 0.4 مضروبة في بروبابيليتي دي غارسون 0.6 زائد بروبابيليتي ديال هادي هي 0.5 عندنا، وهادي 0.4. دونك هنايا حسبنا هادي تخرج لي 0.24، دونك زائد 0.2. دونك يعني ان لا بروبابيليتي توتال ديال لي زيتيون فاليدي هو 0.44. شوف دابا الكيستيون سويفونت. الكيستيون سويفونت الا باغ اكزومبل قال لي ديال لي نون فاليدي لا ميم شوز، نون فاليدي سميتو اصلا كاع باين نون فاليدي هو الايفينمون كومبليمونتير ديال هذا، تشدو واحد ناقص هذا تخرجوه ياك. دونك نمشيو للكيستيون سويفون. كيل اي لا بروبابيليتي بور كان غارسون سوا فاليدي؟ يعني دابا كونديسيونو بالعكس، انا نخدمو بلا تيوريم دو بايس، يعني ملي كيقول لي نحسب لا بروبابيليتي ديال لي غارسون ساشون كيل اي فاليدي. هذه لا بروبابيليتي فورميل دو بايس. لا فورميل دو بايس كتقول لك هي لا بروبابيليتي de G intersection de V intersection de V مقسومة على لا probabilité de V. probabilité de V راه حسبناها. هادي شنو هي؟ هادي هي لا probabilité de G sachant
2V, 2V, ça sont G, مضروبة في la probabilité de G. مقسومة على la probabilité de V. هذه هي ديك سميتو، لأن la probabilité de V, ça sont G, هي la probabilité de G intersection de V على la probabilité de G. دونك إلا جيت نحسب هذه فوا هذه. المهم هذه راه ديجا حسبناها، هي 0.4 0.6 هي 0.24، وبالنسبة لهذه هي probabilité توتال 0.44. دونك إلا جيت نحسبها تخرج ليا كتساوي 0.54. دونك هادو هما la probabilité 10 garçons qui sont validés. La probabilité des garçons sont validés. Pour les faire هو l'événement complémentaire ديال هذا. نتمنى انكم استفدتوا من هاد لي زيكزيس اللي خدمت معكم. ان شاء الله في الفيديو المقبل نحاول نخدم معكم دي زيكزيس اخرين باش تستافدوا ان شاء الله وتكونوا موجدين ان شاء الله للاكزامان ديالكم. كان معكم الاستاذ كريم ايكونوميست.